السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بمناسبه رمضان على الابواب، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه وبطولة العمر للجميع ان شاء الله. بغيت نشارك معكم العسل، يعني هذا العسل كيدار في جميع الحلويات اللي كتحتاج العسل ان شاء الله. قبل ما ندوزو للمقادير، ما تنسوش ابونيو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. البنات، بالنسبه للطريقه، انا درت هاد القالب ديال السكر، درتو في الطنجره وزدت عليه نص لتر ديال الماء، وغنزيد عليه نص لتر الثاني. غنخوي عليه باش يذوب. سمحوا لي، انا راه يد شاده التليفون وهي خدامه بها باش يذوب لينا على خاطرو. وغادي نديرو عليه عويد ديال القرفه، واحد 3 ديال النجيمات ديال كيقول لها هذه باديانا، 3 نجيمات، واحد 7 ديال حبات القرنفل، وغادي نزيد عليها حامضه، غادي نخلي هاد العناصر هنايا وغادي نغطيه ونخليه حتى يذوب على خاطرو. ها هو بدا كيذوب. وغادي نشارك معكم الطريقه ديال الطياب ديال العسل. بالنسبه للمسكه الحره، غادي نخليها حتى يطيب العسل، عاد كنضيف في المسكه الحره غندقها مع شويه ديال السكر وغنزيدها في العسل. غادي نوريكم الطريقه ان شاء الله مع قطيرات ديال الروح ديال الزهر ان شاء الله. انتم معايا حتى نكملوا ان شاء الله الطريقه ديال العسل ونتلاقاو في نهايه التقديم ديال العسل. من بعد ما داب السكر على هذا الشكل هذا، غادي نسد عليه دابا الكوكوط، غادي نسد عليه الكوكوط وغندير الصفاره. منين غادي تصفر الكوكوط غادي نقص عليها البوطه، ما نخليهاش مجهده، ونحسبوا ليها ساعه الا ربع وغادي نحلو عليه ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد العسل ها هو واجد. من بعد ما دازت 45 دقيقه باش كتعرفوا العسل راه طاب، كيولي الحامض بحال هذا الشكل هذا، كيولي طايب. غادي نحيدهم. ملي غادي نحيدهم غنزيد عليه السر ديال العسل اللي كيلصق في هذا، في المعسلات، يعني في جميع المعسلات. حيدو حتى ديك القرفه. سمحوا لي، مع كنخاف من العسل لا يحرق حيت كيكون سخون بزاف، كيجي على هذا الشكل هذا. من حيد الحامض وداكشي، دابا غادي نزيد عليه المسكه الحره، طحنتها مع شويه ديال السكر، وغادي نزيد عليه كاس ديال الماء فيه قطيرات ديال الزهر. غادي نحرك مزيان وغادي نخوي، ولكن غير بشويه الاخوات، راه العسل تيكون صعيب، خصك تحضي معاه ضروري. نزيد غير بشويه مع التحريك.
زدت عليه الماء والمسكه الحره. دابا غادي نسد عليه نغطيه وغيبات ليله كامله، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد ما يبات ليله كامله ونوريكم الشكل النهائي ديال العسل كيفاش كيجي. البنات من بعد ما بات العسل 24 ساعه ليله كامله حتى برد على خاطرو، الشكل النهائي ديال العسل كيجي روعه. يعني العسل من تعرفوه طايب وزوين، يعني ما كيحيدش هذا الخيط هذا كيبقى. وما نقولش لكم النسمه اللي فيه ديال المسكه الحره والزهر ودوك المنسمات اللي درت رائع. ونفكركم البنات بالنسبه للمسكه الحره راه هي اللي كتخلي العسل كيلصق على الشباكيه ولا على البريوات ولا على اي معسلات كيلصق عليها. ما حيت كاين واحد النوع ديال العسل كتصوبوه ولكن ملي كتحطوه في السطل ولا في سوبيره ولا هذا كتلقاو العسل نزل والحلوه نشفات من العسل. هذا صدقوني الا جربتوه راه كيبقى لاصق بحال ديال الناس اللي كيبيعوا في المحلات ديال الشباكيه وديال المعسلات. نتمنى يعجبكم وتجربوه وتبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء، وما تنساوش ديروا لي جيم. ورمضان مبارك سعيد باش ما تمنيتو ان شاء الله. والسلام عليكم في فيديو لاحق ان شاء الله.